علي بن شيخ، ظهر الحق وزهق الباطل، هل تعتقد أنه انتصار للاتحادية الجزائرية لكرة القدم، للأمين العام للاتحادية الجزائرية لكرة القدم؟ لأنه البعض كان ربما ينتظر الاتحاد الجزائري في أول منعرج اللي هي هذه القضية، لو لا قدر الله خسرت الجزائر هذه القضية كل الأطراف والجميع سيصب ويقول بأنه الاتحاد الجزائري خسر أول معركة على مستوى الكاف وعلى مستوى الطاس تاع لوزان، لأنه الكاف منحت الحق للطرف المغربي. هل الأمور كانت واضحة لدرجة أنه البعض دخلهم الشك، قال c'est pas normal، الأمور واضحة، لا تملك الحق في وضع أي خريطة على القميص مهما كانت هذه الخريطة، علما أن الخريطة هذه وهمية. اليوم قرار الطاس أيضا يعطي الحق لجمهورية الصحراء الغربية، لأنه يسيتي le nom تاع الصحراء الغربية، وهذا انتصار دبلوماسي كبير أيضا للجزائر. كيف تعلق على الذي حدث ومن علينا أن نشيد به في هذه القضية؟ لأنه يجب أن نقول للمحسن أحسنت وللذي يسيء نقول له أسأت. Non, déjà il faut féliciter la fédération et le ministre des Sports، لأن هما اللي جراو خاصة في الصائفة الماضية. نعم، هما اللي داروا le nécessaire والحمد لله نجحوا في هذه القضية هذه. و c'est بلا ما ندخلوا sur le plan politique، l'Algérie في هذه elle a réussi à travers la fédération. Bon، هذه وحده. Le reste قال سمير معاذ، قالوا كلش، بصح انا حبيت نقول حاجة ما قالوهاش هما، باش هكذا نطيحوا هما كل واحد هضر شوية. دوكا هما ممكن قوانين تعرفوهم خير مني. دوكا l'USMA، la CAF هادي elle a bafoué les lois، n'a pas respecté les lois تاعها تاع la CAF. Oui. OK، ما احترمتش القوانين، بصح l'USMA خسرت، éliminée. نعم. Les frais dépensés، الدراهم، tout ça كاع هادو la CAF ما تعوضلهاش. l'USMA devrait attaquer la CAF. دوك لازم يروحوا l'étape. Bien sûr، لازم يجوزوا لهاد، ياخذوا un très bon avocat، لازم تجيب لهم، لان نتايا éliminé تنا، انت ما طبقتش القانون. لو كان طبق القانون بالك l'USMA يدو Coupe d'Afrique. Bien sûr، mais bien sûr، كي préparer تخسر كاع هادشي لان انت ما حبيتش تطبق القانون. Donc هنا l'USMA elle doit déposer plainte وتروح مع به باش non seulement ترومبورسي لهم les frais et l'élimination. مانيش عارف، l'avocat هو يعرف هذا الشيء. نعم، يقدر يكون تعويض، حيث المطالبة بالاموال التي صرفت والاموال التي كانت ستتحصل عليها، يتحصل عليه فريق اتحاد العاصمة في حاله تتويج بكاس الكاف، وهي اموال معتبره.